السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جاريا عن توحيد البارئ تعالى في سياق بيان سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. لقد سبق في الخطب السابقة بيان مفصل عن هدم الأصنام لدى فتح مكة، وقد فعل النبي صلى الله عليه وسلم كل ذلك إعلانا منه عن توحيد البارئ تعالى، مبينا للمشركين أن هذه هي حال الأصنام التي تعبدونها. فقد رأينا هدم أصنام المشركين الكبيرة الموجودة فيما حول مكة، مثل منات والعزة وسون وغيرها. وهناك رواية بشأن صنم اللات، صنم أهل الطائف. كلم أهل الطائف النبي صلى الله عليه وسلم في صنمهم اللات الذي كان يدعى الربة، وسألوه أن يدعه 3 سنين لا يهدمه، فأبى صلى الله عليه وسلم، ولم تطق غيرته على التوحيد أن يقبل هذه المداهنة معهم، أو أن يقبل هذه المداهنة منهم، فقالوا لا تهدمه سنة، فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا لا تهدمه شهرا واحدا، وإنما يريدون بترك الربة أن يدخل الناس في الإسلام ولا يبتعد سفهاؤهم والنساء والصبيان عن الإسلام بسبب هدم صنمهم هذا. ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يسمح بذلك أيضا، وبعث أبا سفيان والمغيرة بن شعبة رضي الله عنهما يهدمانه. لم تقبل غيرة النبي صلى الله عليه وسلم على توحيد البارئ تعالى أن يترك هذه الأصنام، وقد استتبت الدولة الإسلامية. وعن أبي الهياج الأسدي قال لي علي بن أبي طالب، قال لي علي بن أبي طالب: ألا أبعثك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أن لا تدع تمثالا إلا طمسته، ولا قبرا مشرفا إلا سويته. لماذا؟ لأن هذه الأشياء تنافي توحيد البارئ تعالى، ولا يقبل ذلك في الدولة الإسلامية بحال من الأحوال. ولكن المؤسف أن عددا كبيرا من المسلمين اليوم يعبدون القبور ويسجدون لها، وبدلا من أن يسألوا الله حاجاتهم يسألون الصالحين المدفونين فيها، ويغالون في ذلك مغالاة شديدة. لا شك أن النبي صلى الله عليه وسلم تصدى من أجل إرساء التوحيد قوما جبارين مشركي مكة، وفي النهاية
قام بتطهير الكعبة المشرفة من 360 صنما، ولكنه بالإضافة إلى ذلك أقام جهادا عظيما مباركا في قلوب المسلمين من أجل إرساء التوحيد، وكون بقوته القدسية جماعة محبة لتوحيد البارئ تعالى. لقد ربى النبي صلى الله عليه وسلم صحابته تربية رائعة، حتى لم تنشأ في فكر من أفكارهم أي شائبة من الشرك، وقد نهى أصحابه عن أن يبالغوا في مدحه صلى الله عليه وسلم. وعن ابن عباس أنه سمع عمر رضي الله عنهم يقول على المنبر: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، فإنما أنا عبده، فقولوا عبد الله ورسوله. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أدرك عمر بن الخطاب وهو يسير في ركب يحلف بأبيه، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا إن الله ينهاكم أن تحلفوا بآبائكم، من كان حالفا فليحلف بالله أو ليصمت. فكان صلى الله عليه وسلم لا يطيق أن يوضع أي شيء إزاء توحيد البارئ تعالى. وهناك رواية تبين مكانة الناطق بكلمة التوحيد عن عبيد الله بن عدي بن الخيار أن المقداد بن عمرو الكندي، وكان حليفا لبني زهرة، وكان ممن شهد بدرا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، أخبره أنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار فاقتتلنا، فضرب إحدى يدي بالسيف فقطعها، ثم لاذ مني بشجرة فقال: أسلمت لله، أقتله يا رسول الله بعد أن قالها؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتله. فقال المقداد: يا رسول الله، قطع يدي، ثم بعد أن قطعها قال: لا إله إلا الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقتله، فإن قتلته فإنه يأخذ مكانك الذي كنت فيه قبل أن تقتله، وتأخذ أنت مكانه الذي كان فيه قبل أن يقول كلمته التي قالها. فحتى لو تصرف مثل هذا التصرف أي من الصحابة حتى القدامى منهم استنكره النبي صلى الله عليه وسلم أشد الاستنكار. ولكن انظروا حال المشايخ اليوم، حيث يضطهدون الأحمديين في باكستان رغم نطقهم بالشهادتين اضطهادا شديدا. والحق أن النبي صلى الله عليه وسلم في هذه الواقعة قد فصل قضية هؤلاء الظالمين. فعلى القوم الذين يتبعون هذه المشايخ المتطرفين أن يفكروا في هذا الأمر. وورد في رواية أخرى بهذا الصدد عن أسامة بن زيد قال: بعثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في سرية،
فصبحنا الحرقات من جهينة. حرقات هي قرية من قرى قبيلة جهينة. فأدركت رجلا فقال لا إله إلا الله، فطعنته فوقع في نفسي من ذلك، فذكرته للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أقال لا إله إلا الله وقتلته؟ قال قلت يا رسول الله إنما قالها خوفا من السلاح. قال أفلا شققت عن قلبه حتى تعلم أقالها أم لا؟ فما زال صلى الله عليه وسلم يكررها علي حتى تمنيت أني أسلمت يومئذ. وهناك رواية أخرى عن جابر قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل فقال يا رسول الله ما الموجبتان، أي الموجبتان للجنة والنار؟ فقال من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة، ومن مات يشرك بالله شيئا دخل النار. عن محمود بن لبيد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. قالوا يا رسول الله وما الشرك الأصغر؟ قال الرياء. إن الله تبارك وتعالى يقول يوم تجازى العباد بأعمالهم اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون بأعمالكم في الدنيا فانظروا هل تجدون عندهم جزاء. أي الآن إذا أردتم المغفرة فاسألوهموها لتروا ماذا تجدون. فأن يتصرف المرء رياء للناس طمعا في منفعته أو تملقهم فمثله كمثل الشرك، وهو سبحانه وتعالى يكرهه أشد كراهية. عن عبد الله قال لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أينا لم يظلم، أي ربما الكثير منا ظلموا إذ نظلم دون أن نشعر. فأنزل الله عز وجل إن الشرك لظلم عظيم. فقد نزل الجواب من الله أن الشرك هو الظلم العظيم، فالاتكال على أي شيء من دون الله شرك. يجب أن نفحص أنفسنا بدقة. إذا كنا نرتكب أي نوع من الشرك فهو ظلم عظيم. فقد ورد في شرح هذا الحديث في شرح البخاري لحضرة ولي الله شاه الذي نشرته الجماعة إن الشرك لظلم عظيم. الظلم وضع شيء في غير موضعه. يندرج كل نوع من سوء الخلق والأمور غير الشرعية في مدلول الظلم. فتحت عنوان الكفر دون الكفر قد عد الشرك الكفر الأعظم، وسوء الخلق البسيط أيضا عد من الكفر. فهذه هي الدقة. ثم شرح تحت عنوان الظلم دون الظلم باعتبار الشرك ظلما عظيما أنه لماذا عد ذنبا عظيما، وقال ذلك لأن المشرك ينسب صفات الألوهية الخاصة بالله سبحانه وتعالى إلى غيره،
فالعبادة أي المحبة والطاعة التي هي في الحقيقة حق الله يشرك فيها الآخرون أيضا، والإنسان الذي هو عبده وخلق من أجل تحقيق مشيئته سبحانه وتعالى يصبح عبدا لنفسه أو لإنسان آخر مثله أو للكائنات الحقيرة، فيحط نفسه من المقام الذي قد خلق من أجل الثبات عليه. فالتصرف غير الشرعي في أداء حقوق العباد أيضا من الظلم. أما التصرف غير الشرعي في أداء حقوق الله سبحانه وتعالى فيفوق ذلك الظلم بدرجات كثيرة. أي صحيح أن التقصير في أداء حقوق العباد ظلم، أما عدم أداء حقوق الله بوجه صحيح فهو الآخر ظلم، ومدلول الظلم هذا موجود في الشرك بأكمله. فالشرك في الحقيقة يدمر الغاية الكمالية للإنسان. والإمام البخاري قد وضح استدلالا من الآية والحديث أن الإيمان الكامل هو ما يكون منزها من كل شائبة الشرك، فالإيمان الكامل والهداية هي نصيب من أولئك الذين لا يشوب إيمانهم أي نوع من الشرك والظلم، كما ورد أولئك لهم الأمن وهم مهتدون، أي لا يكتمل الإيمان ما لم تصحبه الأعمال الصالحة من ناحية، ومن ناحية يكون منزها من كل نوع من الظلم. فالشرك والذنب وكل نوع من الكفر يظل يجعله ناقصا، فهذا هو المعيار الذي بينه لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم للتمسك بالتوحيد والتنزه من الشرك. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قال الله: كذبني ابن آدم ولم يكن له ذلك، وشتمني ولم يكن له ذلك، أما تكذيبه إياي أن يقول إني لن أعيده كما بدأته. أي يرفض بعثته في العالم الآخر أو في العالم الآخر، فهذا تكذيبه. وأما شتمه إياي أن يقول اتخذ الله ولدا وأنا الصمد الذي لم ألد ولم أولد ولم يكن لي كفوا أحد، فهذا الحديث يفسر سورة الإخلاص. أي يقول الله تعالى: الله الصمد. يقول سيدنا المسيح الموعود عليه السلام، يقول الله سبحانه وتعالى: الله الصمد، أي أن الله سبحانه وتعالى هو من يحتاج إليه الجميع وهو لا يحتاج إلى أحد. انظروا كيف تبين هذه العبارة القصيرة التي لا تبلغ حتى سطرا واحدا تنزيه الله تعالى من كل أنواع الشراكة بكل دقة وحسن بيان. أي قد بينت أن الله منزه من كل أنواع الشرك. وتفصيل ذلك أن الشراكة من حيث العقل 4 أقسام. أي إذا نظرنا من منطلق العقل فيمكن الشرك في 4 أمور: في العدد أن يشرك به 1 أو 2 أو 3، أو في المرتبة أي ترتفع مكانة أحد فيشرك بالله، أو في النسب أي العائلة، أو في الفعل والتأثير أي من منطلق الفعل ونتائجه. ففي هذه الآية ذكر الله تعالى تنزيهه عن الشراكة بأنواعها 4، وقال بصراحة تامة إنه تعالى أحد من حيث العدد وليس 2 أو 3، وهو الصمد أي وحيد فريد من حيث مرتبة وجوب وجوده وكونه محتاجا إليه، وكل ما سواه إنما هو ممكن الوجود وهالك الذات، أي سيفنى وجوده ويهلك. أما هو سبحانه وتعالى فباق منذ الأزل إلى الأبد،
ومحتاج إليه سبحانه وتعالى في كل حين وآن، أي كل ما يوجد في العالم فان ومحتاج إلى الله وحده، وهو لم يلد، أي ليس له ابن حتى يكون شريكا له لأنه ابنه، وهو لم يولد، أي ليس له أب حتى يكون شريكا له لأنه أبوه، وهو لم يكن له كفوا أحد، أي ليس هناك أحد كفؤا له في أفعاله حتى يعد شريكا له من حيث الفعل، فبذلك صرح أنه تعالى منزه عن الشراكة من الأنواع الأربعة كلها، وهو واحد لا شريك له. عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث رجلا على سرية، وكان يقرأ لأصحابه في صلاتهم فيختم بقل هو الله أحد، أي كان يقرأ سورة الإخلاص في الأخير. فلما رجعوا ذكروا ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال: سلوه لأي شيء يصنع ذلك. فسألوه فقال: لأنها صفة الرحمن وأنا أحب أن أقرأ بها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أخبروه أن الله يحبه، أي إذا كنت تعلن توحيد الله سبحانه وتعالى فاعلم أن الله سبحانه وتعالى أيضا يحبك. نجد أمثلة في حياة الصحابة زاخرة بمعرفتهم لحب الله وتوحيده، فقد ورد في رواية عن أنس بن مالك قال: كان رجل من الأنصار يؤمهم في مسجد قباء، فكان كلما افتتح سورة يقرأ لهم في الصلاة يقرأ بها افتتح بقل هو الله أحد حتى يفرغ منها، ثم يقرأ بسورة أخرى معها، وكان يصنع ذلك في كل ركعة. لقد ذكر في الحديث السابق أمير على سرية كان يفعل ذلك، أما في هذه الرواية فذكر إمام في منطقة كان يواظب على ذلك، فكلمه أصحابه فقالوا: إنك تقرأ بهذه السورة ثم لا ترى أنها تجزيك حتى تقرأ بسورة أخرى، فإما أن تقرأ بها وإما أن تدعها وتقرأ بسورة أخرى. قال: ما أنا بتاركها، إن أحببتم أن أؤمكم بها فعلت، وإن كرهتم أن أقرأ هذه السورة تركتكم، لا حاجة لي أن أؤمكم. وكانوا يرونه أفضلهم وكرهوا أن يؤمهم غيره، فلما أتاهم النبي صلى الله عليه وسلم أخبروه الخبر بأن هذا الرجل يقرأ سورة الإخلاص في كل ركعة قبل أي سورة أخرى، فقال: يا فلان، ما يمنعك مما يأمر به أصحابك؟ وما يحملك أن تقرأ هذه السورة في كل ركعة؟ فقال: يا رسول الله، إني أحبها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن حبها أدخلك الجنة. يعني حب سورة الإخلاص أدخلك الجنة. إن القوة القدسية لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتربيته جعلت الصحابة منارة تنير طريق وحدانية الله. ورد في رواية صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال عن هذه السورة أنها لتعدل ثلث القرآن. قال حضرة المصلح الموعودي رضي الله عنه في شرحه: الواضح أن هذا لا يعني أنها تساوي ثلث القرآن حجما،
إنما هذا إشارة إلى أهمية مواضيعها. يتضح من دراسة القرآن الكريم والحديث أن هناك فتنتين تظهران في الزمن الأخير: فتنة الدجال وفتنة يأجوج ومأجوج، وكلتاهما ستحاول القضاء على الإسلام واحدة بعد الأخرى، فإحداهما تدعو إلى 3 آلهة: الإله الأب والإله الابن والإله الروح القدس بدلا من الإله الواحد، والأخرى تدعو إلى الإلحاد والدهرية، أي تنكر وجود الله نهائيا. وقد قام القرآن الكريم بتفنيد العقيدتين وتبيان العقائد الصحيحة، وهو مليء بحمد الإله الأب، ويعلن أن الإله الأب هو الرب وهو الإله الأحد، وليس هناك أي إله آخر باسم الإله روح القدس والإله الابن. فالقرآن الكريم يرسي ألوهية الإله الأب ويبطل ألوهية الإله الابن أو الإله الروح القدس. ولما كان ثلث القرآن قد نزل دعما لعقيدة ألوهية الإله الأب، فتبين أن سورة الإخلاص تعدل ثلث القرآن. الحق أن القرآن الكريم جاء لإثبات توحيد البارئ وتفنيد العقائد الباطلة، ولما كانت هذه السورة قد أبطلت العقائد الزائفة وبينت حقيقة التوحيد بكلمات جامعة مانعة، فقد عدلت ثلث القرآن بل صارت مثله. فثبت أن قول النبي صلى الله عليه وسلم إنها تعدل ثلث القرآن ليس مبالغا فيه، إنما يبين أهمية مضمونها. قال المسيح الموعود عليه السلام: تيقنوا أن التوحيد اليقيني لا يتأتى إلا باتباع النبي صلى الله عليه وسلم. كما أن نبينا صلى الله عليه وسلم قد جعل العرب الملحدين والمنحرفين يؤمنون بوجود الله بإراءتهم ألوف الآيات البينات، وأن أتباعه صلى الله عليه وسلم الصادقين الكاملين كانوا ولا يزالون يتمون الحجة على الملحدين بتلك الآيات المعجزة. الحق والحق أقول إن الشيطان لا يغادر قلب الإنسان ولا يدخله التوحيد الصادق، ولا يوقن أحد بوجود الله ما لم يشاهد القدرات الحية لله الحي، وإن ذلك التوحيد الطاهر والكامل إنما ينال باتباع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وحده. في عصرنا هذا حتى أولئك الذين يزعمون الإيمان بوحدانية الله قد غضوا الطرف عمليا عن التوحيد. إن فتن يأجوج ومأجوج والدجال هي فتن منفصلة وهي فتن خارجية، ولكن للأسف لم يعد في المسلمين أيضا فهم حقيقي للتوحيد، وهذه الظروف نفسها كان مقدرا لخادم النبي صلى الله عليه وسلم أن يأتي في شخص المسيح الموعود والمهدي الموعود، وقد جاء وفقا لوعد الله وواجه كل هجوم على التوحيد. وبالتالي لا يمكننا أداء حق البيعة حقيقة ما لم نكن مؤمنين بالتوحيد الحقيقي. عندما أسس المسيح الموعود عليه السلام جماعته في 23 من مارس، هذا هو شهر مارس الذي نعيش فيه، وبذكرى 23 من مارس نقيم أيضا تجمعات ليوم المسيح الموعود، وذلك لأن الله تعالى إنما أرسل خادم النبي الكريم صلى الله عليه وسلم وفقا لوعده لإقامة التوحيد. فعندما أسس عليه السلام الجماعة فبانضمامنا إلى بيعتها
قد تعهدنا بأننا أيضا سنبقى دائما ثابتين على التوحيد، ولا يمكن أداء حق التوحيد الحقيقي إلا إذا سعى كل واحد منا إلى إرسائه في داخله وفي عائلته وفي مجتمعه. ندعو الله أن يوفق جميع المسلمين وأن يمنحهم القدرة لقبول هذا المبعوث من الله وإرساء وحدانية الله وسحق فتن يأجوج ومأجوج والدجال التي تهاجمهم بقوة شديدة هذه الأيام. وهناك رواية عن إسراء النبي صلى الله عليه وسلم عن ابن مسعود قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي فقال: يا محمد، أقرئ أمتك مني السلام وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء، وأنها قيعان، وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. فينبغي لكل مؤمن أن يردد هذه الكلمات المباركة بكل تأمل، مدركا توحيد الله تعالى إدراكا كاملا. حينها يمكن نيل النجاح، عندما نؤمن بأن الله تعالى واحد أحد. هناك حديث قدسي رواه أنس بن مالك قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تبارك وتعالى: يا ابن آدم، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني غفرت لك ولا أبالي. مهما بلغت الذنوب فإن الله تعالى يستطيع أن يغفرها جميعا لأنه مالك. قال: يا ابن آدم، إنك لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. إذا كانت ذنوب العبد وخطاياه بما يساوي الأرض ولم يشرك بالله شيئا ويخشاه ويقر بوحدانيته ويسعى لطاعته، فإن الله تعالى يعده بالمغفرة. إذن إن الله تعالى يغفر الذنوب كلها إذا جاءه الإنسان متواضعا، ولكن بشرط أن لا يكون قد أشرك به شيئا. وكان قد أدى حق وحدانية الله تعالى، فهذا أيضا ضروري. وكما قلت من قبل بأن الإيمان وحده لا يكفي، بل يجب على الإنسان أن يبرهن بكل عمل من أعماله على أن الله واحد. فقد جاء في رواية عن المكانة السامية للتوحيد عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال موسى عليه السلام: يا رب، علمني شيئا أذكرك به وأدعوك به. قال: يا موسى، لو كانت السماوات السبع وعامرهن غيري والأرضون السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة مالت بهن لا إله إلا الله. يقول المسيح الموعود عليه السلام شارحا حقيقة الجملة لا إله إلا الله، وهو يرد على اعتراض إن من تعاليم سيدنا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم أنه من قال لا إله إلا الله محمد رسول الله غفرت له ذنوبه. هذا حق وواقع أن من يعد الله عز وجل واحدا لا شريك له، ويؤمن بأن الله القادر الأحد
أرسل محمدا المصطفى صلى الله عليه وسلم ويموت على هذه الكلمة فقد نجا. هل يمكن أن ينجو أحد تحت السماوات بانتحار أحد؟ كلا، ومن يكون أكثر جنونا ممن يعتقد بهذا. ولكن الاعتقاد أن الله واحد لا شريك له وهو رحيم، وأنه أرسل رسوله محمدا المصطفى صلى الله عليه وسلم رحمة لخلقه ليخرجهم من الظلمات إلى النور، اعتقاد يبعد يقينا ظلمات الروح وأهواء النفس وتحل محلهما الوحدانية، ثم يحيط حماس الوحدانية بالقلب، ثم يحيط حماس الوحدانية بالقلب كله، وتبدأ حياة الجنة من هذه الدنيا. كما ترون أن الظلمة تنقشع بمجيء النور، كذلك عندما يقع ظل لا إله إلا الله النوراني في القلب تنعدم أهواء النفس الظلمانية. إن حقيقة الذنب هي أن تصرخ الأهواء النفسانية بفعل شائبة من التمرد، ويدعى الإنسان مذنبا في حال المضي في سبيلها. العمل الثاني، أي متابعة الأهواء النفسانية، تجعل الإنسان مذنبا. ويتبين معنى لا إله إلا الله من مصادر اللغة العربية، وهو لا مطلوب لي ولا محبوب لي ولا معبود لي ولا مطاع لي إلا الله الذي يمكن أن أتبعه. والآن من الظاهر أن هذه المعاني تخالف تماما حقيقة الذنب ومنبع الذنب الأصلي. إن من يرسخ هذه المعاني في روحه بقلب مخلص الجدير بالانتباه هنا هو أن يرسخ المرء الأمور المذكورة في قلبه بإخلاص، فلا بد أن يخرج المفهوم المخالف لها من قلبه، لأن في هذه الحالة سيعمل المرء بأوامر الله تعالى ويؤمن بوحدانيته، إذ لا يمكن جمع الضدين في مكان واحد. وعندما تخرج الأهواء النفسانية لا تبقى إلا الحالة الطاهرة الصادقة والصدق الحق. ويتطلب الإيمان بمرسل الله عز وجل، وهو الشطر الثاني في الشهادة، الإيمان بكلام الله عز وجل، لأنه من يقر بطاعة الله عز وجل فلا بد أن يؤمن بأوامره عز وجل. ولا يمكن الإيمان بالأوامر إلا بأن يؤمن المرء بالذي جاءت هذه الأوامر بواسطته. فهذه حقيقة الكلمة لا إله إلا الله محمد رسول الله. يقول أبو موسى الأشعري: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال: أيها الناس اتقوا هذا الشرك فإنه أخفى من دبيب النمل. فقال له من شاء الله أن يقول: وكيف نتقيه وهو أخفى من دبيب النمل يا رسول الله؟ قال: قولوا يقول عبد الرحمن بن أبزة:
إن النبي صلى الله عليه وسلم كان يدعو عندما يصبح: صبح اٹھتے تو یہ دعا کرتے تھے اصبحنا علی فطرت الاسلام وعلی کلمۃ الاخلاص وعلی دین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی ملت ابینا ابراہیم حنیفا مسلما وما کان من المشرکین. ہم نے اسلام کی فطرت اور کلمہ اخلاص توحید پر اور اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین اور اپنے باپ ابراہیم کی ملت پر جو مواحد مسلمان تھے اور مشرکوں میں سے نہ تھے صبح کی. وبذلك وجه أنظارنا إلى ذكر الله دائما عندما نصبح. وعن عبد الله بن مسعود قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أمسى قال: تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کرتے: امسینا و امسیل ملکو للہ والحمد للہ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ. ہم نے اور سارے جہان نے اللہ کی خاطر شام کی اور تمام تعریف اللہ کے لیے ہے. اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ ایک ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. عن عبد الله بن بريدة الأسلمي عن أبيه قال: سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو وهو يقول: اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قال: فقال: والذي نفسي بيده لقد سأل الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل به أعطى. عن أسماء بنت عميس قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أعلمك كلمات تقولينهن عند الكرب أو في الكرب؟ أقول: يسأل الناس عادة ماذا يقرؤون في حالة الكرب والمشاكل، فالدعاء المذكور آنفا هو أحد الأدعية لهذا الغرض. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو عند الكرب يقول: اس اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں جو بہت بڑا اور بہت ہی بردبار ہے. کوئی معبود نہیں مگر اللہ جو آسمانوں اور زمین کا رب ہے اور عرش عظیم کا رب ہے. کس باریکی سے فانظروا بأي دقة وعناية كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصي أصحابه بإقامة التوحيد ويلقنه. هناك رواية عن أبي رمثة قال: قال أبي للنبي صلى الله عليه وسلم: أرني هذا الذي بظهرك، أي ختم النبوة، فإني رجل طبيب. قال: الله الطبيب، بل أنت رجل رفيق، أي الذي يواسي المريض ويطمئنه. طبيبها الذي خلقها وهو الشافي. عن عبادة بن الصامت قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله وابن أمته وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه وأن الجنة حق وأن النار حق أدخله الله من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. عن عمير بن هانئ في هذا الإسناد بمثله، غير أنه قال: أدخله الله الجنة على ما كان من عمل، ولم يذكر من أي أبواب الجنة الثمانية شاء. عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بني الإسلام على 5: على أن يعبد الله ويكفر بما دونه
وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. عن يسيرة رضي الله عنها، وكانت إحدى المهاجرات، قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: عليكن بالتسبيح والتهليل والتقديس، ولا تغفلن فتنسين التوحيد، واعقدن بالأنامل فإنهن مسؤولات ومستنطقات. أي ينبغي ذكر الله تعالى وتقديسه وتوحيده وتسبيحه تعالى بالتعدد أيضا. فلم يدع النبي صلى الله عليه وسلم أي فرصة في أي مناسبة أو في أي مجلس أو في أي طبقة من طبقات الناس إلا واغتنمها لترسيخ هذه الحقيقة في قلوب الأمة وللنصح بتوحيد الله تعالى وإقامة عظمته. وفي هذا الصدد ذكر حضرة المصلح الموعود في إحدى خطبه قائلا: كان لرسول الله صلى الله عليه وسلم من الشغف والحماس بهذا الأمر ما اعترف به حتى أعداؤه، أنه صلى الله عليه وسلم في قيامه وقعوده ومشيته وتحركاته بل في كل أوقاته كان ينادي: الله الله. فلقد كتب مؤرخ فرنسي قائلا: مهما يكن الأمر ومهما ألصقتم من تهم بمحمد صلى الله عليه وسلم، إلا أنني أرى فيه، أي في النبي صلى الله عليه وسلم، أمرا لم أره في أي شخص منذ قيام الدنيا، إنها صفة لم أرها في أحد قط، وهي أنه منذ أن أعلن نبوته، أي منذ أن أعلن النبي صلى الله عليه وسلم نبوته وحتى لحظة وفاته، لم تفارق لسانه كلمة واحدة، وهي كلمة الله. كأنه كان يعيش في شغف وجنون دائم ليثبت للناس وجود الله الأحد ويجعل أناس العالم يعترفون به. فمن يصفون مهمات النبي صلى الله عليه وسلم بالجنون لأنه كان يردد اسم الله في كل حين وآن، هم أنفسهم أيضا يعترفون بأن أول وأهم وأكبر ما كان يرى النبي صلى الله عليه وسلم من مهامه هو إثبات وجود الله تعالى وتوحيده. فليكن هذا جنون عند هؤلاء، ولكن الناس فيما بعد اعتبروا صاحب هذا الجنون إنسانا كاملا، وإن لم يره البعض كاملا فقد اعترفوا على الأقل بأنه لا يمكن أن يكون سيئا مثل ذلك الشخص الذي يقضي ليله ونهاره في ذكر الله وفي قلبه لوعة وحماس لإثبات وحدانيته وصفاته تعالى. على كل حال، إن النظر إلى هذه الحالة للنبي صلى الله عليه وسلم يجعلنا ندرك أن غرض مجيء النبي صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء إلى هذه الدنيا هو محو الشرك وإثبات وجود الله تعالى ونشر توحيده في العالم. وقد كتب حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه في موضع آخر من خطبه: ينبغي أن نحرص على أن ننتبه إلى هذه النقطة، وهي أنه مهما على شأن رسول الله صلى الله عليه وسلم ومهما كانت محبتنا له شديدة، فإن شأن الله تعالى أعلى بكثير من شأنه صلى الله عليه وسلم. إن الله تعالى أزلي أبدي، ومحمد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أحد أعظم فيوضه تعالى وبركاته. وإن إعطاء النبي صلى الله عليه وسلم أي مقام مفض إلى تقليل مقام الله تعالى أو إخفائه إنما هو عداوة لشخصه صلى الله عليه وسلم، لأن النبي صلى الله عليه وسلم نفسه لم يكن يرضى بهذا أبدا، كما ذكرت سابقا من خلال الأحاديث أنه كان يكره أن يعطى مقاما أعلى من الله تعالى. وكل عمل من أعماله صلى الله عليه وسلم دليل كاف على إثبات هذا الأمر، فكل الأعمال العظيمة التي وفق للقيام بها وكانت هي أعمالا عظيمة جدا تحتاج إلى قوى هائلة بحيث لا يستطيع إنجازها بشر عادي، بل لا يقدر عليها أقوى البشر، إنما كانت تتم بحول الله تعالى وتوفيقه وتوحيده. ومع كل ذلك كان صلى الله عليه وسلم يعاني في حالة الاحتضار من آلام شديدة جدا. تقول عائشة: ظننت شدة الموت علامة الشقاوة وسوء الحال،
وسوء حال الرجل عند الله، أي كانت تظن أنه إذا كان أحد يعاني سكرات الموت مضطربا فلا يكون صالحا. ولكن لما رأيت حالة النبي صلى الله عليه وسلم اضطررت إلى تغيير رأيي تماما. وفي تلك اللحظات الشديدة من الألم والمعاناة كان أكبر همه هو اهتمامه بمقام الله تعالى، وذلك لأنه صلى الله عليه وسلم كان يعلم أن أتباعه ومحبيه يحبونه حبا شديدا، وإن عشقهم له قد يدفعهم إلى الغلو في شأنه والمبالغة في مرتبته. لذلك حتى في تلك الحالة الشديدة من الألم كان لسانه يردد مرارا وتكرارا: لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. وكان صلى الله عليه وسلم يكرر هذه العبارة مرة بعد أخرى، فكأن آخر وصية وآخر درس أعطاه لأمته هو ألا تعطوني مقاما يعد شركا بالله، وإذا فعلتم ذلك فلا تظنوا أني سأكون سعيدا به، بل ستلعن روحي أولئك الذين يفعلون ذلك. إذن فإن حتى لو كان الأمر متعلقا برسول الله صلى الله عليه وسلم نفسه، فإن نسبة أي مقام إليه يؤدي إلى تقليل مرتبة الله تعالى ليس سببا لسروره صلى الله عليه وسلم، بل إن من يفعل ذلك يتعرض للعنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن لعن أحد عند الموت كانت لعنته خطيرة جدا. إن الذين لا يتبعون الدين الحقيقي مثل بعض الهندوس مثلا يخافون جدا من الدعاء السلبي عند الموت. فمثلا إذا دعا الوالدان عند موتهما على أحد فإنهم يخافون من دعائهما السلبي. ولكن إذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم سيد الأنبياء والمرسلين يدعو في حال احتضاره بمثل هذا الدعاء، فما أعظم هذا الأمر وما أشد هذه اللعنة. يجب علينا أن نحذر منها كل الحذر. لا يعمل بما حذر منه النبي صلى الله عليه وسلم على قبره كما ذكرت سابقا مرة، ولكنه يرتكب عند قبور الأولياء والصوفية والمشايخ، ومثل هذا الفعل لا يمنع إلا باللعنة كما ورد في دعاء النبي صلى الله عليه وسلم. إذا نحن الذين نؤمن بالخادم الصادق لرسول الله صلى الله عليه وسلم ينبغي أن ندرك حقيقة التوحيد، وأن نفهم الحرص الذي كان لدى النبي صلى الله عليه وسلم لإقامة التوحيد، ثم نبذل قصارى جهدنا في سبيل ذلك لنكون موحدين حقيقيين. نسأل الله تعالى أن يوفقنا لذلك. إن أوضاع الحرب تزداد سوءا يوما بعد يوم، فالولايات المتحدة وإسرائيل تسعيان لفرض هيمنتهما على العالم بأسره، لا سيما العالم الإسلامي. وكما صرح رئيس إسرائيل عند بدء الحرب على فلسطين لأول مرة فقال إن خريطة هذه المنطقة بل وخريطة الدول العربية أيضا ستغير. فهذه محاولات لتغيير تلك الخريطة، وعلى العالم الإسلامي أن يدرك الآن الوجهة التي تتجه إليها هذه القوى، وعليه أن يدرك أن وحدته أمر في غاية الأهمية. وقد نقلت الأنباء أن باكستان تحاول التوسط لإحداث صلح بين إيران وبين تلك الدول من جهة، وبين إيران والولايات المتحدة من جهة أخرى. وعلى كل حال، فنظرا لكون الأضرار تقع أيضا على الدول العربية، فإن باكستان تبذل جهودا في هذا السياق، إلا أن بعض الأوساط في إيران قد أبدت سوء ظن تجاه ذلك وعدت هذا الأمر خطأ، بل وصل الأمر ببعض المثقفين والمحللين هناك إلى اتهام باكستان بأنها تقوم داخل أراضيها القريبة من الحدود الإيرانية بتدريب قوات الأمريكية أو تدعم جهات قد تقاتل ضد إيران. على أي حال فهذا ادعاء باطل تماما، وقد نفت باكستان ذلك. إن العدو يسعى للاستفادة من هذه الظروف لإثارة الاضطراب حتى لا تتمكن الدول الإسلامية من أن تكون عونا لبعضها البعض، ولذلك فإن هناك حاجة ماسة إلى الدعاء، فليوفقنا الله تعالى للإكثار من الدعاء بهذا الشأن، وفي أن يلهم الدول الإسلامية الوحدة والاتحاد. آمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره
ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر